والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، هذه حلقة جديدة من برنامجكم السابقون الأولون، نواصل الكلام فيها عن الخليفة الراشد، عن ذي النورين عثمان بن عفان أمير المؤمنين، صهر النبي صلى الله عليه وسلم، رضي الله تعالى عنه وأرضاه. من الصفات العجيبة التي كانت موجودة وتميز بها عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه كان شديد الحياء. وهذه الصفة إخوان الكرام من شهد له بها؟ شهد له بها سيد الثقلين نبينا صلى الله عليه وسلم. فقال نبينا عليه الصلاة والسلام إن عثمان رجل حيي، وقال صلى الله عليه وسلم ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة. سبحان الله العظيم، بلغ الحياء بعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه من الله العظيم أن الملائكة لشدة حياء عثمان تستحي منه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وهذا والله من أعظم الأخلاق والنعم والقرب والعبادات التي يمن الله عز وجل بها على من يشاء من عباده. قال نبينا صلى الله عليه وسلم الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم إن لكل دين خلقا، وخلق الإسلام الحياء. وقال صلى الله عليه وسلم الإسلام والحياء والإيمان قرينان، إذا رفع أحدهما رفع الآخر. فمن أعظم علامات الإيمان الصادق أن يكون الإنسان حييا من الله، يستحي من ربه سبحانه وتعالى. وعثمان بن عفان بارك الله فيكم لما كان مقبلا على طاعة الله، مقبلا على عبادة الله عز وجل، عالما عابدا زاهدا متنسكا مقبلا على الطاعات والبركات والخيرات، كان عظيم الحياء من الله عز وجل. قد يقول قائل كيف يكون الإنسان حيا، وكيف يكون الإنسان عظيم الحياء من الله سبحانه وتعالى؟ الحياء إخوان الكرام وأخوات الكريمات خلاصته أن تفعل طاعة الله، أن تفعل ما يقربك إلى الله سبحانه وتعالى من الطاعات، وتبتعد عما حرم الله سبحانه وتعالى. فأنت تطبق قول النبي صلى الله عليه وسلم أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذا هو معنى الحياء بارك الله فيكم، أن الإنسان يحفظ رأسه، وأن الإنسان يحفظ فرجه، وأن الإنسان يصون نفسه عما حرم الله جل جلاله وتعالى ملكه وسلطانه. عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال لم أزن قط، لا في الجاهلية ولا في الإسلام، عليه رضوان الله تعالى. هكذا كان حياؤهم العظيم من ربنا سبحانه وتعالى. بعض الناس جزاهم الله عز وجل كل خير يردعهم الحياء عن كثير مما حرم الله، وهذا أمر طيب وأمر حسن وجميل. وبعض الناس جزاهم الله عز وجل كل خير يستحي حتى في الأمور التي يمكن بعض الناس يراها بديهية طبيعية، وهذا أمر طيب وليس بالأمر السلبي بارك الله فيكم. قبيح بالإنسان أن
أن يكون فظا غليظا لا يبالي ولا يراعي ولا يحترم ويقدر مشاعر الناس. بعض الناس يستحي من الخلق فلا يتكلم معهم بالكلمة التي تغضبهم أو بالكلمة التي تؤذيهم. لا تظنوا بأن هذه خصلة مذمومة أو خصلة سيئة، بل هذه خصلة طيبة بارك الله فيكم. عندما يكون مثلا والدي يتعامل معي بخلق الحياء فيعاتبني ولكن بالكلام اللطيف والكلام الجميل، عندما أتعامل مع أبنائي بخلق الحياء وعاتبهم، أغضب عليهم، أحزم معهم، ولكني أتعامل معهم أيضا بقالب جميل جدا من قوالب الحياء يلف بارك الله فيكم الحزم والتعامل المنضبط والتعامل الجاد مع الأبناء. عندما يتعامل الإنسان مع زوجته بخلق الحياء والله إن هذا أمر طيب وأمر جميل. عندما يجد الإنسان مثلا من زوجته أنها في يوم من الأيام لم تتقن طبخ نوع من أنواع الأطعمة، تعامل معها بخلق الحياء، لا تتكلم معها بالكلمة الجارحة أو بالكلمة النابية أو بالكلمة القاسية. بعض الناس يسامحهم الله عز وجل يقول أنا لا أستحي من الحق، وأنا الذي في قلبي أقوله مباشرة على لساني ولا أستحي من الناس، وهذا لا تظنوا بأنه أمر طيب، بل هذا أمر قبيح وليس بالأمر الجيد أبدا. بعضهم لا يراعي مشاعر الناس، هذا رجل وقع عليه بلاء أو وقعت عليه مصيبة، كلمه بالكلام الطيب أو بالكلام الحسن. إذا أردت حتى أن ترفض بعض الأمور وتقول لبعض الأشخاص لا ولا أريد أن أصنع كذا ولا أريد أن أفعل كذا، رد عليهم بقالب من الحياء. الحياء بارك الله فيكم لن يمنعك عن أن تعيش حياة طبيعية وحياة كسائر الناس، ولكن الحياء يربي فينا أن نقول ما نريد وأن نرفض وأن نوافق وأن نقبل في قالب جميل جدا من الكلام الطيب واللفظ الحسن والفعل الجميل والتعامل الأمثل مع الناس. والله إننا بأمس الحاجة إلى تطبيق هذه الأخلاق وتطبيق خلق الحياء في حياتنا اليومية وفي أسرنا وفي أعمالنا وفي وظائفنا ومع جميع الناس. وخلق الحياء بارك الله فيكم هو درة أخلاق المرأة المسلمة. فالمرأة المسلمة إذا كان عندها الحياء وكانت تستحي فإنها بارك الله فيكم تتبع وصية النبي صلى الله عليه وسلم. وأما إذا كانت المرأة جريئة تتكلم بالكلام الذي لا يناسب إلا الرجال وتتكلم بالكلام الساقط والكلام القبيح والكلام غير الجيد أو المنضبط، والله إن هذا يزري بالمرأة إزراء عظيما. وكنا نرى بارك الله فيكم الحياء الكبير عند جيل الأمهات وجيل الجدات، ولم يمنعهن هذا الحياء من أن يعشن الحياة الطيبة والحياة العادية. ولكن كما ذكرت لكم إن خلق الحياء يجعل المسلم بارك الله فيكم يعيش حياة طيبة ولكن في قالب من الاحترام لنفسه ولجميع الخلق ومن الحياء العظيم من خالقه سبحانه وتعالى. نستحي من الله فلا نقبل على معصية الله عز وجل. فمن أخطر المعاصي بارك الله فيكم أن يكون الإنسان مستهترا بما حرم الله، مجاهرا بمعصية الله، لا يبالي بل يشجع غيره على معصية الله. أين الحياء من الله عز وجل؟ والله إن بعض الناس قد يبتلى بذنب ويبتلى بمعصية فيخفي هذه المعصية ويخفي هذا الذنب، ولسان حاله يقول يا رب ابتليت بهذا الأمر وأنا على خطأ وزلل بهذه المعصية، يا رب لا تفضحني، يا رب لن أفعل هذه المعصية أمام الخلق خشية منك وتعظيما وإجلالا لك. هذا بارك الله فيكم على معصيته يرجى له الخير بإذن الله عز وجل. وأما بعض الناس لا يبالي يأتي بالكبائر والموبقات والعظائم، بعضهم والعياذ بالله يترك الصلوات المكتوبات جهارا نهارا حتى الجمعة لا يصليها بحجة أنه غير مبالي وأنه لا يستحي من أحد وأنه لا بد أن يبين للناس حقيقة نفسه. وهذا طبعا إخوان الكرام خطأ كبير جدا. إذا ابتلي الإنسان بالمعصية فليستر على نفسه وليدعو ربه بأن يتوب عليه وليسأل الله عز وجل الإعانة على ذكره وشكره وحسن عبادته. إخواني وأخواتي حتى مع أبنائنا الصغار نتعلم الحياء في ألفاظنا معهم، لا نتكلم معهم بالكلام القبيح والكلام السيء. لا تظنوا أن الصغار لا يعرفون بارك الله فيكم أننا إذا تكلمنا معهم بالكلام القبيح والكلام غير الطيب وغير الجيد يعرفون بارك الله فيكم ويتعلمون وللأسف الشديد من آبائهم وأمهاتهم الكلام القبيح والكلام السيء. وأيضا إذا وجدوا من الأب احتراما لزوجته ووجدوا من الأم احتراما لوالدهم سيجدون بارك الله فيكم أنهم ينشؤون
على الأخلاق الطيبة والحياء الكبير والأخلاق الحسنة. وأنبه بارك الله فيكم على نقطة مهمة جدا من المسائل المتعلقة بالحياء. الإنسان يستحي من الله عز وجل ويراقب الله عز وجل في موضوع الحياء. بعض الناس سامحهم الله عز وجل قد يفعلون الأمور الخاصة التي تكون بين الرجل وبين زوجته أمام الأبناء بحجة أننا لا نستحي من بعضنا البعض، وهذا طبعا أمر خطأ وأمر الإخوان الكرام ينبغي على الإنسان أن يبتعد عنه ابتعادا عظيما. فالحياء من الله عز وجل أمر طيب وأمر عظيم. وعثمان بن عفان كان متدثرا بدثار عظيم جدا من الخلق الرفيع خلق الحياء، فاستحت منه الملائكة، وهذا والله بشرى كبيرة جدا لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. من الذي يشهد له أنه قد أتى بهذه الشعبة من شعب الإيمان؟ نبينا صلى الله عليه وسلم يشهد لعثمان بن عفان أنه على حياء عظيم. وعثمان ممن تعلم الحياء من نبينا عليه الصلاة والسلام الذي كان أشد حياء من العذراء في خدرها بأبي وأمي عليه أتم الصلاة والتسليم. من الأمور التي تبين حسن تعامل عثمان مع الناس، ولعل هذا من حيائه رضي الله تعالى عنه وأرضاه، أنه كان وهو الخليفة الراشد وهو أمير المؤمنين صهر النبي صلى الله عليه وسلم، وكان غنيا فتح الله عز وجل عليه الفتح العظيم والأموال الكبيرة. كان إذا استيقظ من الليل لا يوقظ أهله. إذا كان استيقظ في الليل ويريد حاجة وكان يطلب شيئا ويطلب حاجة لا يوقظ أهله، إذا وجدهم غير نائمين طلب منهم، وأما إذا وجدهم نائمين لم يكلمهم. وهذا إخوان الكرام جانب مهم جدا في حياة عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. عندما يكون الرجل أمانا ويكون الرجل سلاما في التعامل مع أسرته ومع أهل بيته، والله إخوان الكرام هذا خلق عظيم جدا وخلق رفيع جدا. بعض الناس إذا دخل منزله الناس والأبناء والزوجة يقبلون على هذا الوالد ويحبونه حبا عظيما ويفرحون بقدومه. ولا بد أن نعترف أن بعض الناس إذا دخل إلى المنزل كأن الأبناء يقولون متى سيخرج والدنا ومتى سيذهب عنا، لأنه إذا دخل أزعج وأقلق جميع أفراد الأسرة وأزعج الأبناء وأزعج زوجته إزعاجا عظيما. وبعض الأمهات أيضا كذلك إذا كانت مع أبنائها وبناتها عاملتهم التعامل السيء والتعامل القاسي والتعامل الجاف. عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه وجد أفراد أسرته في نوم كان يجعلهم ينامون، ما كان يؤذيهم رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. وهكذا بارك الله فيكم المربي الوالد إذا دخل منزله يدخل السلام والفرح والسرور والحبور على أفراد أسرته. كم والله مرت علي بعض القضايا الأسرية، يأتي الوالد إلى المنزل بارك الله فيكم في وقت متأخر من الليل فيصرخ على زوجته ويصرخ على أبنائه ويوقظهم من النوم ويزعجهم إزعاجا عظيما. والله إن هذا أمر إخواني وأخواتي ما كان من خلق النبي صلى الله عليه وسلم، وما كان من خلق الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، بل كان خلقهم أنهم لا يزعجون الخلق ويتعاملون معهم التعامل الحسن والتعامل الطيب، متبعين وصية النبي صلى الله عليه وسلم في تحسين الأخلاق مع أهل البيت خاصة. قال صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. وهذا أيضا بارك الله فيكم هذا الخلق ينبغي أن نتبعه حتى مع الخدم في البيوت. عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان عنده من يخدمه، وكان عنده بارك الله فيكم بعض الخدم كحال سائر الناس في ذلك الوقت. ما كان أيضا عثمان بن عفان وما كان أيضا نبينا صلى الله عليه وسلم بالذين يؤذون من يخدمهم. أنس بن مالك رضي الله عنه يقول خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات ما سبه النبي صلى الله عليه وسلم ولا ضربه ولا قال له لما صنعت كذا أو لشيء صنعه أو لما لم تفعل كذا لشيء لم يصنعه، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يعطف على خادمه ويدعو الله عز وجل لأنس بن مالك بأن يطيل الله عمره وأن يكثر ماله، فاستجاب الله عز وجل دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لأنس بن مالك. أقول هذا لأن بعض الناس يؤذي الخدم إيذاء عظيما ويتعبهم تعبا كبيرا، يجعلهم يسهرون في الليل ويجعلهم يستيقظون في الوقت المبكر ويؤخر رواتبهم، بل بعضهم حتى يصل به الأمر إلى أن يضرب الخدم، وهذا طبعا أمر محرم لا يجوز. سئل النبي صلى الله عليه وسلم كم مرة نعفو عن الخادم، فقال صلى الله عليه وسلم في
اليوم 70 مرة تعفو عنه وتتسامح وتتنازل عن حقك وتتغافل عن بعض الأمور حتى تمشي الأمور على الوجه الطبيعي والوجه المعتاد بإذن الله سبحانه وتعالى. وأما أن يكون الإنسان سيء الخلق مع الناس مؤذيا لخلق الله عز وجل، ما كان عثمان ولا كان النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الحال، بل كانوا على الأخلاق الحسنة الفاضلة الطيبة. كان عثمان بن عفان يتميز أيضا بأنه كان شديد التواضع لله سبحانه وتعالى ولخلق الله عز وجل. قال بعضهم: رأيت عثمان بن عفان نائما في المسجد وعليه ملحفة وهو أمير المؤمنين. انظروا بارك الله فيكم، من الأصل أصلا كان عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه رجلا غنيا ثريا، وكان من أشراف قريش، وكان صهر النبي صلى الله عليه وسلم، وبشر بالجنة، وهو أيضا الخليفة الراشد، وهو أيضا الذي كان يلي أمر المسلمين. ومع هذا كان ينام في المسجد ويجلس مع الناس في تواضع عظيم وتواضع كبير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. على ماذا أصلا نتكبر بارك الله فيكم؟ نتكبر على الخلق بنعمة المال. المال قد يذهب عنا، وكم شاهدنا من أشخاص كانوا بارك الله فيكم أغنياء وأثرياء ثم بعد ذلك في لحظة واحدة ذهبت أموالهم. وكم شاهدنا أيضا والله بعض الأغنياء وبعض من وسع الله عز وجل عليهم توسيعا عظيما تجده في قمة التواضع مع الخلق، وفي قمة بارك الله فيكم التعامل الطيب والحسن مع الناس. هنيئا والله لمن كان هذا حاله. أيضا نتكبر على الناس بأنسابنا، نتكبر على الناس بأحسابنا. هذا النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الناس نسبا، وقبيلته أفضل قبيلة على وجه الأرض، ومع هذا ما كان يتكبر على الناس، بل كان يتعامل معهم التعامل الحسن والتعامل الطيب. بل كانت الجارية تأتي البنت الصغيرة وتأخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم وتمشي معه في طرقات المدينة، والنبي صلى الله عليه وسلم في تواضع جم ما كان يردها أبدا. هذه والله الأخلاق الطيبة والأخلاق الحسنة. والله كم نجد من بعض الناس جزاهم الله عز وجل كل خير من أشراف الناس يتبوؤون أرقى المناصب، عندهم أموال، عندهم مشاغل، عندهم التزامات كثيرة جدا، يتواضعون تواضعا كبيرا جدا لخلق الله سبحانه وتعالى. وهذا دليل على أنهم على خير عظيم بإذن الله عز وجل. بل نرى حقيقة من بعض ولاة أمرنا جزاهم الله عز وجل كل خير تواضعا كبيرا جدا مع الناس، يجلسون مع الصغير، يجلسون مع الكبير، يزورون الناس في بيوتهم، يشاركونهم أفراحهم وأتراحهم. هذا والله من كان هذا حاله فإنه بإذن الله عز وجل على خير. والإنسان إخوان الكرام إن تواضع رفعه الله عز وجل، واقتدى بنبينا صلى الله عليه وسلم، وعاب النبي صلى الله عليه وسلم وذم من كان بارك الله فيكم عائلا وفقيرا، ولكنك تجد هذا الإنسان رغم فقره يتكبر. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. ولكن لا بد أن أنبه على نقطة وعلى مسألة بارك الله في الجميع. من أخطر ألوان وأنواع وصور الكبر والعياذ بالله أن يكون الإنسان متكبرا على الحق. وعثمان رضي الله عنه ما كان متكبرا أبدا على الحق، بل كان إذا ذكر بآيات الله استجاب مباشرة، بدليل أن أبو بكر الصديق عرض عليه الإسلام ما جادل ولا أكثر من الكلام، وإنما شهد مباشرة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. والله تجد بعض الناس ما شاء الله تبارك الله إذا ذكرته بالسنة وذكرته بدين الله عز وجل يقول: السنة على رأسي، سمعنا وأطعنا بإذن الله عز وجل، سأستجيب وأتبع هديه وطريقة نبينا صلى الله عليه وسلم. هذا هو التواضع للحق والتواضع والتسليم لنصوص الكتاب والسنة. ونجد من الناس سامحهم الله عز وجل من إذا ذكرته بالسنة وذكرته بالدين قال: اجعل النصيحة لك، اذهب وانصح أهلك، قبل أن تنصحني انصح فلان وعلان. هو لا يريد أن يتقبل النصيحة، ولكنه يبحث عن أي سبب لرد النصيحة. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر بأن من صور الكبر أن يتكبر الإنسان على الحق وأن يتكبر على الخلق. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. حتى إخوان الكرام الكبر يكون حتى أيضا على الأبناء والعياذ بالله. قد يقول قائل: وكيف هذا؟ نجد بعض الناس ليظن بأنه إذا تواضع لأبنائه وجلس مع الصغار منهم وقبل الأطفال الصغار والأطفال الصغار لعبوا معه يظن بأن هذا يخرم مروءته وأن هذا لا يليق به وهو الرجل الكبير المسن. يوجد رجل أفضل من النبي صلى الله عليه وسلم؟ والله أبدا لا يوجد
يوجد رجل وطئ هذه الأرض أفضل من محمد بن عبد الله عليه الصلاة والتسليم. ومع هذا كان يلاعب الحسن والحسين أحفاده عليه صلى الله عليه وسلم وعليهم رضوان الله تعالى. هذا دليل على ماذا؟ شدة تواضع النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا تتكبر على الوالد، لا تتكبر على الوالدة. قد يكون الوالد رجلا أميا لا يفقه كثيرا في مسائل الدنيا والحياة الموجودة الآن، ورجل بعبارة بعض الناس يعيش بعقلية الماضي. استمتع بارك الله بك في وجود والدك على هذه الحياة وأنه موجود في هذه الدنيا. الآن تقبل يد والدك بارك الله فيك. إذا توفى الله عز وجل هذا الوالد وخرج من هذه الدنيا، قل لي بربك بارك الله فيك كم سيفوتنا من الخير وكم سيفوتنا من الأجر وكم سنحرم من أجر وثواب بسبب أننا لم نخصص جزء من أوقاتنا لبر الوالدين والجلوس معهم. هذه كانت أخلاق عثمان بن عفان والصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. أيضا بارك الله فيكم كررت عليكم أن عثمان بن عفان كان من أغنياء الصحابة. فالإسلام بارك الله فيكم دين العمل وليس دين الكسل. لا يريد منا الإسلام بارك الله فيكم أن نعيش الحياة التي فيها شقاء أو فيها فقر أو يكون الإنسان سائلا يسأل الناس أو يطلب من الناس أعطوني من المال. هذا أمر يمنعنا الإسلام منه، بل الإسلام يحثنا على الصدقة والبذل والعطاء. وكيف سيكون الإنسان متصدقا إذا كان هو الذي يسأل ويطلب من الناس؟ لذلك بارك الله فيكم من وسع الله عز وجل عليه وأعطاه المال فقد أعطاه الله عز وجل نعمة عظيمة. ولا بد على الإنسان أن يعمل كحال الصحابة الكرام. عثمان بن عفان كان يعمل حاله كحال سائر الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. ما كان عالة على المجتمع، حاشاه وحاشا الصحابة الكرام من ذلك، بل كان المتصدق المعطي الذي يعطي ويبذل لله سبحانه وتعالى. هذا هو بارك الله فيكم طريق الصحابة الكرام. أقول هذا لأن بعض الناس يتصور أن الإسلام يحثنا على الفقر، أن الإسلام يحثنا على التخلف. معاذ الله عز وجل، بل النبي صلى الله عليه وسلم كان يعطي الناس وكان يحث الصحابة على العمل، وكان يذكر أن الأنبياء قبله صلى الله عليه وسلم كانوا يعملون. النبي عليه الصلاة والسلام رعى الغنم على قراريط لأهل مكة يأخذها ويستلمها نبينا صلى الله عليه وسلم. وذكر عليه الصلاة والسلام أن زكريا عليه الصلاة والسلام كان نجارا. فالإسلام دين العمل وليس دين البطالة والكسل والتراخي ودين سؤال الناس. بل ذم النبي صلى الله عليه وسلم الذي يسأل الناس ويطلب منهم وهو قادر بارك الله فيكم على التكسب وعلى جمع المال. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سأل مسألة وهي لا تحل له لقي الله عز وجل، وكانت هذه المسألة خدوشا في وجهه يوم القيامة. وما تزال المسألة بأحدهم، أي الطلب من الناس وحب المال، وأنه دائما يقول الناس أعطوني وأقرضوني وغير ذلك، وما عنده عزة في النفس بارك الله فيكم، ما تزال المسألة بأحدهم حتى يلقى الله عز وجل وليس في وجهه مزعة لحم. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. الإسلام يعودنا على عزة النفس بارك الله فيكم، وأن يكون الإنسان مترفعا عن الطلب من الناس، بل يكون هو الذي يعطي للفقراء والمساكين والمحتاجين وينفق عليهم. وهذا كان حال عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان يشارك النبي صلى الله عليه وسلم ويشارك مع النبي عليه الصلاة والسلام في الغزوات والمعارك. شارك مع النبي صلى الله عليه وسلم في عدة غزوات. من هذه الغزوات إخوان الكرام غزوة تبوك. غزوة تبوك جاءت في وقت صعب جدا، كان الجو حارا جدا للغاية، وما كان عند النبي صلى الله عليه وسلم الأموال الكافية الكبيرة لتجهيز الجيش. ومعلوم بأن الجيوش تحتاج إلى تجهيزات مالية وتجهيزات في العتاد والسلاح وغير ذلك. فحث النبي صلى الله عليه وسلم على الصدقة، فجاء عثمان بن عفان وأعطى النبي صلى الله عليه وسلم 1000 دينار من الذهب صدقة لله عز وجل واستجابة لأمر نبينا صلى الله عليه وسلم. فجعل النبي عليه الصلاة والسلام يقلب هذه الأموال ويقول: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. وهذه بشرى عظيمة جدا من نبينا صلى الله عليه وسلم لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. الصدقة سميت صدقة لأنها تبين وتكون دليلا على صدق إيمان الإنسان، وهذا من المعاني الذي يذكره بعض أهل العلم في تفسير كلمة الصدقة. والله عز وجل يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، فمن أعطى وتصدق هذا من علامات الإيمان بإذن الله عز وجل. ما بالكم برجل
الرجل إخواني وأخواتي في ذلك الزمان وذاك الوقت الذي ما كانت فيه الأموال كثيرة ووفيرة يأتي ويتصدق لله سبحانه وتعالى واستجابة لأمر نبينا صلى الله عليه وسلم ب1000 دينار من الذهب. ما كان يرجو عثمان على ذلك جزاء ولا شكورا إلا ممن؟ إلا من الله جل جلاله وتعالى ملكه وسلطانه. وهذا والله خلق عظيم جدا كان يتمتع به عثمان بن عفان وكان يتميز به عليه رضوان الله تعالى. أيضا من الجوانب التي تبين بارك الله فيكم كثرة صدقة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة لما قدموا من مكة المكرمة إلى المدينة النبوية كان في المدينة بئر وتسمى هذه البئر بئر رومة بارك الله فيكم. وهذه البئر كان ماؤها طيبا وماؤها كان حلوا ويأخذ الناس من هذا الماء، ولكن كانت مملوكة لبعضهم. فكان الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم إذا أرادوا ماء من هذه البئر طلب صاحبها شيئا من المال. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يشتري بئر رومة بخير له منها في الجنة؟ فاشتراها عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه من ماله، ودفع الأموال الطائلة والأموال العظيمة حتى يشتري هذه البئر وجعلها مسبلة في سبيل الله عز وجل، وجعل الناس يشربون منها دون أن يأخذ عليهم أموالا أو مقابلا على ذلك. وهذا إخوان الكرام من حسن تعامل عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه مع الأعمال الخيرية. فقد كان رضي الله تعالى عنه وأرضاه ينوع في العمل الخيري. أقول هذا لأن بعض الناس يكثرون من الأعمال الخيرية ولكنهم يظنون فقط أن العمل الخيري يقتصر على بناء المسجد. لا أزهد من بناء المساجد، والله إن بناء المساجد من أعظم الأعمال الخيرية التي يحبها الله ويحبها نبينا صلى الله عليه وسلم. ولكن بارك الله في الجميع لا بد علينا أن ننوع في العمل الخيري. في بعض البلدان بارك الله فيكم الناس يحتاجون إلى شيء من المشاريع الخيرية المختلفة المتنوعة التي يمكن المساجد ما تكون هي المشاريع الخيرية الأولى في هذه البلدان. ما يوجد عندهم مياه عذبة طيبة يشربون منها، ما المانع أن نحفر الآبار في هذه البلدان؟ في بعض البلدان تنتشر الأوبئة والأمراض، لماذا بارك الله فيكم لا يتجه بعض الناس إلى إنشاء المستشفيات والعيادات في هذه البلدان؟ في بعض البلدان بارك الله فيكم الناس يعانون من جهل بدين الله عز وجل، ما يوجد عندهم من يحفظهم ويعلمهم القرآن الكريم. لننشئ بارك الله فيكم المدارس والمعاهد والجامعات التي تعلم هؤلاء الفقراء والمساكين دين الله سبحانه وتعالى، وتعلمهم قواعد الشرع والفقه في الدين، وأيضا تعلمهم ما يحتاجون إليه من مسائل الدنيا. هذه والله من أعظم مجالات البر والخير، أن يكون للإنسان في كل مجال من مجالات الأعمال الخيرية يكون له فيها سهم وافر من المشاركة. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يحث الصحابة على الصدقة، ويحثهم على تعليم الناس، ويحثهم بارك الله فيكم على أن يجروا المياه للناس، وكان يعد أن أفضل الصدقة سقي الماء للناس. فهذه والله أجور وحسنات عظيمة ينبغي على التجار الكرام ومن يقوم بالأعمال الخيرية أن ينتبهوا لها. والله يا إخواني وأخواتي إن في بعض البلدان يعانون من جوع عظيم ويعانون من عطش كبير، فلو حفر الإنسان لهم بئرا وأجرى لهم هذا الماء لله سبحانه وتعالى كم سيكون لهم من أجر. زبيدة وهي معروفة بأمة العزيز، اسمها أمة العزيز، زوجة هارون الرشيد رحمة الله تعالى عليهم جميعا، كانت مشهورة بأن من مجالات البر التي ساهمت فيها أنها كانت تسقي الحجاج. فكانت في الطريق بارك الله فيكم من العراق إلى مكة المكرمة تنشئ الأحواض الكبيرة التي إذا نزل فيها مطر السماء ومطر الشتاء تجمع المطر الكبير والمطر العظيم في هذه الأحواض فيشرب منها الناس ويرتوون منها. ولا تزال بعض هذه الأحواض موجودة إلى زماننا وإلى يومنا هذا. كم لها من أجر وكم لها من فضل وكم لها من ثواب عظيم عند الله سبحانه وتعالى. بعض الأطباء بارك الله فيكم يتصدق على الناس ويكون عضو في حملة طبية خيرية، يشارك في بعض البلدان ويعني يؤدون العمليات الجراحية لبعض المرضى بالمجان. وهذا والله مجال من مجالات الخير ومجال من مجالات البر والتقوى. ولمثل هذا فليعمل العاملون وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. لا تحصر نفسك في مجال واحد من مجالات الخير، هنا شارك وهنا شارك وهنا شارك. والجمعيات الخيرية جزاها الله عز وجل كل خير موجودة في بلادنا
وتقيم لك كافة المشاريع الخيرية التي تريدها والتي تتمناها. الخلاصة بارك الله فيكم أن نكون مقتدين بالصحابة الكرام ونبينا صلى الله عليه وسلم، فنكثر من النفقة والصدقة في سبيل الله عز وجل مبتغين الأجر والثواب من ربنا سبحانه وتعالى. ومن تصدق بارك الله فيكم بارك الله عز وجل له في ماله، ولن ينقص المال بإذن الله عز وجل إذا تصدق الإنسان. ويذكر أهل السيرة بارك الله فيكم أن عثمان بن عفان اشتراها ب20,000 بذلها لله سبحانه وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم قال في الخبر الصحيح: من جهز جيش العسرة فله الجنة، أي من جهز الجيش الذي سيذهب في غزوة تبوك له الجنة. فجهز عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه هذا الجيش ب1000 بعير لله سبحانه وتعالى. فالله دره كم له من أجر وكم له من ثواب وكم له من حسنات عند الله سبحانه وتعالى. الصدقة بارك الله فيكم من أبواب الأجر ومن أبواب الخير العظيمة جدا. أتعلمون بارك الله فيكم أن عثمان بن عفان وسع المسجد النبوي واشترى بقعة كانت موجودة قريبة من المسجد النبوي وضمت إلى المسجد النبوي الشريف في حياة نبينا صلى الله عليه وسلم. رغب نبينا صلى الله عليه وسلم لما ضاق المسجد النبوي على أهله فقال: من يشتري بقعة آل فلان ويضمها لمسجد النبي صلى الله عليه وسلم وله الجنة. ففعل ذلك عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وهذا والله دليل على مسارعة عثمان ومسابقته للاستجابة لأمر نبينا صلى الله عليه وسلم. الآن بارك الله فيكم توسعة وبناء أي مسجد عادي يكون للإنسان الأجر العظيم عند الله عز وجل. فمن بنى لله عز وجل مسجدا ولو كمفحص قطاه، أي كعش الحمام أو نوع من أنواع الحمام، دليل على صغر هذا المسجد له الأجر وبنى الله عز وجل له مثله في الجنة. فكيف بمن يوسع مسجد النبي صلى الله عليه وسلم الذي الصلاة فيه ب1000 صلاة وأفضل من 1000 صلاة عن المساجد الأخرى إلا المسجد الحرام. فلذلك كان لعثمان بن عفان القدح المعلى في جانب الصدقة وبذل المال وحبه لفعل الخيرات ولأن ينفق الأموال العظيمة الطائلة في سبيل الله عز وجل. لذلك بعضهم لما تكلم عن عثمان قال: الخليفة العادل الذي نشر الخير والرحمة والإحسان. ما كان عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه بالإنسان الذي لا يقدر نعمة المال، بل كان مقدرا لنعمة المال ويعلم بأن المال إن لم يبذل في سبيل الله عز وجل فقد يكون حسرة على الإنسان. لا أقول بارك الله فيكم أن يأتي الإنسان بماله جميعا ويرميه هكذا، ولكن بارك الله فيكم لا بد علينا أن نتصدق ولو بالشيء القليل من أموالنا حتى ننال الأجر العظيم والثواب الكبير من عند ربنا سبحانه وتعالى. إذن عثمان بارك الله فيكم كان متصدقا منفقا في سبيل الله سبحانه وتعالى. وأيضا عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه بالإضافة إلى هذه الخصال الطيبة كان شجاعا مقداما بطلا مجاهدا في سبيل الله سبحانه وتعالى. أراد أن يخرج مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر فمنعه النبي صلى الله عليه وسلم لأن ابنته رقية وكانت زوجة عثمان كانت مريضة مرضا شديدا حتى أنها ماتت لما جاء البشير ويخبر أهل المدينة بانتصار النبي صلى الله عليه وسلم. فهنا طلب النبي عليه الصلاة والسلام من عثمان ألا يغزو معه غزوة بدر وأن يبقى عند زوجته رقية المريضة حتى يداويها ويعالجها. وهذا والله إخواني الكرام خلق نبيل جدا من عثمان عليه رضوان الله تعالى. بعض الناس إذا مرضت زوجته تجده والله يقبل على خدمتها ونفعها والقيام على شأنها والاهتمام بها الاهتمام العظيم. وبعض الناس سامحهم الله عز وجل إذا مرضت زوجته سخر منها واستهزأ بها وقال لها أنت دائما تمرضين، ويترك المنزل ويريدها أن تعالج نفسها بنفسها ولا يفكر فيها أبدا. وبعض النساء أيضا جزاها الله عز وجل كل خير إذا مرض زوجها تقوم بخدمته الخدمة الكبيرة والخدمة الطيبة، وهذا كله من الأجر والثواب الذي يكون في ميزان وصحيفة الإنسان بإذن الله وصحيفة حسنات الإنسان بإذن الله سبحانه وتعالى. وشارك عثمان مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، وشارك أيضا مع النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية. في صلح الحديبية بارك الله فيكم منع كفار قريش بارك الله فيكم النبي عليه الصلاة والسلام من دخول مكة المكرمة. فالنبي عليه الصلاة والسلام بعث، كان على مشارف مكة المكرمة عثمان بن عفان
وانظروا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يختار الذين يبعثهم إلى الناس، واختار رجلا من أشرف الناس ومن أتقاهم لله سبحانه وتعالى بعثه إلى مكة المكرمة كي يتفاوض ويتحدث معهم. أشيع بارك الله فيكم أن أهل مكة قتلوا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، فهنا بايع النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة الكرام تحت الشجرة، وبايعوه بيعة الرضوان على الموت والجهاد في سبيل الله سبحانه وتعالى. عثمان بن عفان ما كان موجودا عند النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا صنع عثمان؟ ماذا صنع النبي عليه الصلاة والسلام لعثمان؟ النبي عليه الصلاة والسلام كان يبايع الصحابة. البيعة كيف تكون؟ يمد النبي عليه الصلاة والسلام يده، ويمد الصحابة أيديهم، ويعاهدونه على السمع والطاعة، وأنهم يقفون معه عليه صلوات الله تعالى. عثمان بن عفان ما كان موجودا، بل أشيع أنه قتل رضي الله تعالى عنه وأرضاه. مد النبي صلى الله عليه وسلم يده، وقبض بيده الأخرى يده الأولى، وقال هذه عن عثمان. فانظروا إلى شدة حب النبي صلى الله عليه وسلم لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأنه لن يدخل النار من بايع تحت الشجرة، وعثمان بايع عنه نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذه منزلة عظيمة جدا لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم لما تخلف عثمان عن غزوة بدر وكان في تمريض زوجته، فرض له بارك الله فيكم غنيمة للمغانم، غنيمة من المغانم التي أخذها النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر. هذا دليل على أن الله عز وجل أمضى له أجر غزوة بدر بإذنه سبحانه وتعالى. بالإضافة إلى هذه الأخلاق الطيبة وهذه الأخلاق الحميدة، نعود إلى موضوع آخر، وهو عناية عثمان بن عفان بكتاب الله سبحانه وتعالى. كل من يقرأ القرآن الآن بإذن الله عز وجل الأجر موصول لعثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ذكرنا في بعض الحلقات الماضية أن أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه جمع المصحف الشريف، وكتب المصحف الشريف في أيامه وجمع في مكان واحد. وبارك الله فيكم انتشر الناس في الأقطار وفي الأمصار، وفتحت البلدان الكثيرة والبلدان الكبيرة، فأقبل الناس على القرآن، ووقعت بينهم بعض الاختلافات في تلاوة كلام الله سبحانه وتعالى. فماذا صنع عثمان بن عفان؟ جمع الناس على نسخة واحدة من القرآن الكريم رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فانظروا كيف كانت همتهم عظيمة وعالية في موضوع العناية بكلام الله سبحانه وتعالى. لا يقبلون أبدا أن يختلف الناس في قراءة القرآن الكريم، وكانوا يعتنون بضبط كلام الله سبحانه وتعالى. ومن أفضل أنواع الصدقة والبر إخوان الأفاضل أن نعتني بطباعة المصحف الشريف. لا تظنوا بارك الله فيكم أن في بعض البلدان حالهم كحالنا، تدخل المسجد فتجد مئات بل أحيانا إخوان الكرام مصاحف قد تصل إلى 1000 أو 2000 نسخة موجودة في المسجد الواحد. والله يذكر لي بعض الإخوة من زار بعض البلدان قال ندخل المسجد فلا نجد إلا نسخة واحدة من المصحف الشريف، وهي نسخة مقطعة وممزقة، لأن أهل هؤلاء البلدان في فقر عظيم، ونقل مثل هذه الأمور إليهم أمر قد لا ينتبه له البعض، ويكلف التكلفة الكبيرة ويكلف الكلفة المادية الكبيرة. فهذا باب من أبواب البر وباب من أبواب التقوى، وهذا أيضا باب عظيم من الأجر ينال بارك الله فيكم بالكلفة المالية القليلة. سألت مرة بعض الأشخاص توفى الله عز وجل والدهم، قلت له يا فلان هل عملتم صدقة جارية عن الوالد؟ قال لا، والدي هو الذي فعل عن نفسه صدقات كبيرة وصدقات كثيرة. قلت له أنا أسألك سؤال، أنت هل فعلت عن والدك شيئا من الصدقات الجارية وقد توفاه الله عز وجل؟ قال لا. قلت له بارك الله فيك، أوقف بعض المصاحف، ساهم في طباعتها، والجمعيات الخيرية تتكفل بهذا الأمر، وافعل بعض الصدقات الجارية عن هذا الوالد، ينتفع بذلك انتفاعا عظيما بإذن الله عز وجل. انظروا إلى عثمان الآن بارك الله فيكم، كم تطبع من المصاحف؟ ملايين النسخ موجودة، والأجر لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ولمثل هذا فليعمل العاملون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. مات وقتل رضي الله تعالى عنه وأرضاه قبل قرون طويلة كبيرة كثيرة، وذكره باق إلى يومنا هذا عليه رضوان الله تعالى. من الأمور العظيمة بارك الله فيكم التي وقعت في حياة عثمان بن عفان،
ولما تولى الخلافة وتولى بارك الله فيكم أمر وشأن المسلمين أن البلدان الكبيرة والبلدان الكثيرة فتحت في أيامه، فكانت أيامه أيام خير ورخاء، وكتب الله عز وجل الخير الكبير والتيسير العظيم على الناس. فتحت بارك الله فيكم الأمصار الكثيرة، استمر الصحابة واستمرت جيوش المسلمين في فتح فارس بارك الله فيكم، وفتحوا بارك الله فيكم جزءا كبيرا جدا من بلاد إفريقيا. إفريقيا إخوان الكرام يعني المقصود بها تونس والأماكن القريبة منها بارك الله فيكم. تونس في التاريخ القديم كانت تعرف بإفريقيا، فلذلك فتحت هذه البلدان في أيام عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فكل أهل هذه البلدان الآن على الإسلام، والأجر موصول لعثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فلذلك بارك الله فيكم كما قدمت في بعض الحلقات السابقة، العاقل من يحرص ألا تموت حسناته بموته، والعاقل أيضا يحرص أن تموت سيئاته بموته. لأن بعض الناس بارك الله فيكم إذا مات هذا الإنسان كان له من الأجر والحسنات الجارية الشيء الكبير والشيء الكثير، وكانت سيئاته وأوزاره منقطعة بإذن الله عز وجل. وبعض الناس إذا مات لم تكن عنده حسنات جارية، بل كانت عنده سيئات جارية، نسأل الله عز وجل العفو والعافية. والصحابة الكرام والصحابة الأجلاء أعمالهم الجارية وصدقاتهم الجارية موجودة إلى يومنا هذا، وفيها بإذن الله عز وجل أعظم الأثر والبركة التي نراها رأي العين في أيامنا وفي حياتنا. توسعة المسجد النبوي، العناية بالمصحف الشريف، فتح البلدان وفتح الأمصار، هذه كلها من حسنات عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أيضا بارك الله فيكم من المناقب التي تذكر لعثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن الصحابة الكرام كانوا يعرفون قدره ويعرفون منزلته ويعرفون فضله. من النقاط التي ذكرها الصحابة لعثمان بن عفان أنهم كانوا يثنون عليه بخصلة عظيمة وعزيزة نحتاجها بأمس الحاجة هذه الأيام. كانوا يقولون عن عثمان إنه كان من أكثر الناس صلة لأرحامه عليه رضوان الله تعالى، على كثرة مشاغله، على كثرة التزاماته، وعلى كثرة المسؤوليات العظيمة المنوطة بعثمان. كان يكثر من صلة الرحم ومن معرفة حقوق الأقارب وحقوق الذين تربطه الذين تربط بينهم وبين عثمان صلة للرحم. هكذا بارك الله فيكم الإنسان الموفق. والإنسان الموفق إخوان الكرام من إذا أقبل على العمل الطيب والعمل الصالح رغم مسؤولياته ييسر الله سبحانه وتعالى عليه تيسيرا عظيما، ويبارك له في وقته، فيفعل الأعمال الكثيرة في الأوقات بارك الله فيكم القليلة. وعثمان بن عفان كان يصل الرحم صلة عظيمة على كثرة مشاغله. أقول هذا لأن بعض الناس يوم تسأله متى زرت شقيقك ومتى زرت أخاك، يقول لم أزر أخي إلا من كذا وكذا من الأيام ومن الأسابيع. تسأله لما لا تزور أخوك؟ هذا أخوك بارك الله فيك، وهذه صلة الرحم التي أنت مأمور بها ومطالب بها شرعا. يقول لك بعضهم يا أخي مشاغلي كثيرة وأنا أعمالي كبيرة وأعمالي كثيرة والأعمال والزحام وغير ذلك. هذه كلها أخوان الكرام حقيقة أعذار غير مقبولة وأعذار واهية بارك الله فيكم. على الإنسان أن يجاهد نفسه وألا يستسلم بارك الله فيكم، ولكن الأدهى والأمر أن تكون سبب القطيعة بارك الله فيكم وجود خلافات بين الأقارب وبين الأرحام. بعضهم إذا قلت له لما لا تزور فلان الفلاني من أقاربك يقول هو لا يزورني، لما أزوره؟ ليست هذه الصلة ليست مكافأة أن زارني فلان سأزوره. عثمان بن عفان ما كان هكذا رضي الله تعالى عنه وأرضاه. الصلة بارك الله فيك أن تزور من وصلك وأن تزور أيضا من قطعك. أعلم بارك الله فيكم بأن بعض الناس من الأقارب لو زرته قد يؤذيك بهذه الزيارة، تزوره فيتطاول عليك، تحسن إليه فيسيء إليك، تبره فيعاملك بالمعاملة القاسية والمعاملة السيئة. ولكن تذكروا بارك الله فيكم إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. لا يريد الإنسان من ذلك مدحا ولا جزاء ولا شكورا من الناس. هذا عثمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان يصل الرحم. هل كان يرجو جزاء وشكورا وثوابا من الناس؟ ما كان يرجو منهم شيء، بل كان يرجو الجزاء من الشاكر الشكور سبحانه وتعالى
وتعالى لا نحصي ثناء عليه الذي يعطي الأجر العظيم على العمل القليل. عندما كان يتصدق عثمان هل كان بارك الله فيكم يرجو جزاء ولا شكورا؟ ما كان يرجو جزاء ولا شكورا من الناس، بل كان يرجو الجزاء من الله عز وجل. وأفضل الصدقة والنفقة أن تتصدق على أرحامك وإن كانوا يؤذونك وإن كانوا يتطاولون عليك. سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الصدقة فقال على ذي الرحم الكاشح بحرف الحاء بارك الله فيكم. يقول قائل ما معنى ذي الرحم الكاشح؟ قريب لك ويؤذيك فتأتي وتتصدق عليه. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن سار على طريقة الصحابة الكرام، وأن يجمعنا بهم مع نبينا صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى على سرر متقابلين. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.